حصريا على شعب كامل دوت كوم دوت كوم دوت كوم دوت كوم. ثانوي الرحيم تفتكر ملوش بديل. كنت بوضب روحي وحبك لاجل ما جابلك، كنت بكل حالاتك جابلك، تفرحي جابلك، تزعلي جابلك، تتجلي جابلك، كنت الأرض وكنت سنابلك، كنت الحرب وكنت جنابلك، حتى في بعدك وانت مسافرة وبيني وبينك ألف محطة كنت بجابلك. سلامي الرحيم تفتخر ملوش بديل. عميد في الوحدة وانت مش هنا مش هنا. منين اجيب صبر السنة؟ منين اجيب ومنين اجيب صبر السنة؟ كواه شوقه في يوم الفرجة والدالة، ولف قصايده في هدوم الشجا لتبان. لو شفته في ساعة الفرجة كنت تقول عليه فرحان. كانت عزته صلباه وأقوى من قانون الجذب، وهي قصاده مش فهماه ما يفهمش الخضار الجد. يا بنت النعمة كان عاشق ما تخسريهوش، مش هتحسي وانتي في ظله دلوقتي، ما تتغريش بضحكه يوم ما فارقتي، دي بس وشوش ما تسيبهوش. سؤال مهزوم بيترك الجواب، مش بتقصد عيني يا حبيبي العتاب. سيبك من دموع على عيون. كانت عيلة لسه وشايفة الدنيا بالألوان، وبتدور ما بين أصحابها في الجامعة على الفرسان، مستنية فرس أبيض وورد أبيض وواد أسمر ولابس أبيض، تجري في حضنه وتعيط ويحميها من الغربان. كانت لسه سنة أولى ولبس المريا لا عادة، وباص المدرسة والشنطة والدادة، خلاص خلصوا هروح الجامعة من دلوقتي بالفستان. خدين شنطة صف أو إيه فاضل، خد من صبري وطريقي منتهى مش معاك نبض اللي تاني. خد صورتي شوف كده لكن نسيت عمري وصبايا، شوف كده لكن نسيت عمري وصبايا. والله احساس الكياني وبالحياة اما حرتي والعزم ملكي انا، هم اصحابي في غيابك طول سنة. مش هتحسي وانتي في ظله دلوقتي ما تتغريش بضحكه يوم ما فارقتي، دي بس وشوش ما تسيبهوش. كان نفسه يجيبلك بس ما بيدوش، بتطلبي ليه يا ست الناس حاجات معهوش؟ يوم الفرجة كان هو عينيه احزان، وواقف هادي وبيضحك ومن جواه حمم بركان، وكانت هي مبتسمة كانت عيلة لسه، وبتدور ما بين اصحابها في الجامعة على الفرسان. ما انت عارف تسامع أنت الليل والشوارع كل حبك
حرام قول لك حرام حرام اتحرم حضن الخطاوي وفين انا لبان عليه اثر الفراق ولا فيه الم ولا فيه اشتياق حجاش قصيده كتبها فيكي هي دي اللي طلعتي بيها اما هو خلاص نسيكي عدت ولا حيشتريها ما احنا قلنا لك زمان ما بتسمعيش فما تزعلي من قساوه الدنيا وعنادها العجيب انا كنت فاكر نفسي اقوى من المصير وكنت بتمصمص على اللي ما كملوش مين كان يقول ان النهايه تكون فشوش انا لسه فاكر وقفتك وسط البنات فاكر هدومك وابتسامتك والكلام حتى السكاك اذا كان فراقنا صح فيك كام وجه انا كل ليله بدبح بالذكريات واللي اساني واللي حرمني واللي سرق عمره وحطمني واللي سقاني المر خليك شاهد يا ربي عاللي اديته كرمته هنه واللي سقيته الحب حرمني واللي سرق عمره وحطمني واللي سقاني المر يتنزل من ولداني قد اللي يلعبوا فيا ما بقاش اخلص في قلوب الناس ولا في حبي مليان جروح يا يا رب ايه الغامل عذابي فوق فوق المحتمل يا رب ايه الغامل جاي لك كل امل انصفني يا طبع غلاب وانت عارفة كنت لازم تعذريني معرفتش اترجاكي وانت بتذبحيني ربونا على الهيبة وعلى الحب بجيامة واني لما البت تتجى اليوم عليك بالسلامة صدقيهم لو قالولك اني عصبي او فلاتي اني بعرف الف وحدة وقلبي بيغير يوماتي صدقيهم لو قالولك اي كذبه عن حياتي بس اوعي تصدقيه لو قالوا لك انه كان كذاب معاك ما حبكيش ونجوم قالوا لك انه مش باين عليه اثر الفراق وانه مش بيجيب في سيرتك وانه عادي ما تصدقيه كل الدكاترة قالوا خير ما عندهاش ولا أي حاجة ولا حتى محتاجة لدواء ما احنا عارفين شهر مارس والأول أول مرة أشوف حبيبتي بتتوجع وبتتلوي كل إحساس اللي كان مكبوت طلع بره وهاجت ذكريات عبت عينيا دموع وإحساس الطريق اللي ملوش رجوع حاولت أخدعها واستهبل وقسما باللي قام حدي وقام حدك ما حبيت في الوجود جدك ميسي وعباسي وتسرقنا الحياة ما نفكش غير والموت ببكي العين يا شاكة القلب وبسافر
ليه لما بفرح قلبي ما يبقى